رفل مبينة حامل، ان شاء الله تطلع اخت الايهم. امين يا رب العالمين. مرحبا، شلونكم يا حلوين؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. رجعنا وياكم اليوم فيديو جديد، فقرة الاسئلة، بس اسئلة شنو؟ اسئلتكم، تعليقاتكم، حكيكم كلامكم الحلو والمو حلو. okay، اليوم راح نكون صريحين احنا وياكم، راح نجاوبهم على كل الاسئلة اللي انتم تحجون اياها وعلى كل استفساراتكم اللي دائما تتسالوها بينكم وبين نفسكم. بهذا الفيديو راح نوضح لكم كل شيء. اليوم كلها اسئلتكم اللي انتم اشوفها باليوتيوب، ومو بس واحد، يعني متكررة، فانا راسا اطقها screen وابقيها، واليوم راح نقراها كلها. قبل لا نبلش بهذا الفيديو، لا تنسوا طبعا تخلوا له like وتخلون comment حلو. اشتركوا بالقناة اذا كنتوا اول مرة تشوفونا، ونريد نوصل للمليونين، ولو شيء صعب. ان شاء الله قبل لا نرجع العراق احنا واصلين مليونين، انا متاكد. عايشنا عايش. والله انا متاكد وعندي ثقة بكم عمياء، والله العظيم يوصلون ان شاء الله، ان شاء والله الله. بيها بخت يا رب. حبايبي الحلوين، هسه خلينا نبلش وياكم بالتعليقات او الاسئلة اللي سالتونا اياها. اول تعليق وياكم، ويلا let's go. اول تعليق يخص ايهومي، ما يخصنا لا انا ولا مهند، يخص ايهومي. ليش؟ لانه ايهم دخل ويانا بعد التصوير. صحيح، ايهومي حبيبي، ما رخصتك قلبي. راح نقرا هذا السؤال: ابنكم ليش ما يحكي؟ هذا رابع فيديو اشوفه له، نصيحة ودوه دكتور. ما بحكي اللي قدامكم. طبعا اللي ما يعرف، عمر ايهومي هو عمره سنتين. صح، وايهومي حاليا هو دا يحكي بس كلمات متقطعه، يعني مو كلام كبير، بس هو انتم تشوفوه فيديو قصير كلش، يعني مو يوم كامل. فانتم ما تشوفوا ايش دا يحكي. هو دا يحكي حاليا كلمة ماما وبابا. ودا يحكي تعا تعا، يعني تعال. ودا يسوي او. إيه، والله هواي اشياء صراحة دا يحكيها هو ايهومي. قبل يومين انا علمته على السلام عليكم. صح، يعني. تعالوا خليني اقول السلام عليكم، شو شكل السلام عليكم عليكم. صح، هو عنده تاخير بالكلام. ليش؟ لان ايهومي ما متعاشر ويا اطفال، يعني ما متربي ويا اطفال. هو شلون الانسان يتكلم؟ يتكلم عن طريق انه اكو ناس هواي وياه يحجون. يعني حاليا احنا قاعدين بالغربه، تدرون، يعني لا ولد اخويا ولا ولد اختي ولا اي جاهل هو حاليا ملتقي به، فبس انا وابوه، فما يعرف الكلام هو، بس احنا جاي نحكي وياه. بس هو شيء طبيعي. طبيعي. 90% من الاطفال هم بهالشكل هذا، وخاصة الولد، مو الولد. البنات. إيه، البنات. فرجاء اللي عنده بنيه ويشوفها تحكي، فخليه يصلي على محمد وال محمد ويشكر ربه، لانه هواي نعمه. فالحمد لله والشكر، ابننا ما بي شيء، اولادكم ما بيهم شيء، اطمنوا. راح التعليق الثاني. يلا. التعليق الثاني: مهند، انت وعدت رفل بس توصلون مليون تسوي لها مطبخ كبير. بفيديو رفل وقعت بالشارع دقيقة 4:32، سوي لها ترى الغي المتابعة. شلون مهند؟ احنا ناسين الفيديو، تعالوا نروح نشوفه مهند. ان شاء الله ان شاء الله من خلال مليون نسوي مطبخ كبير. القرآن انت قايل، شوف شلون. طبعا. شوف شلون. انتم شلون متابعين هالقد؟ كنت شلون ناسي، والله العظيم. والله احنا قررنا نرجع للعراق. okay، يعني شنو؟ وين المطبخ؟ فكل مشاريعنا اللي احنا كنا مخططينها هنا بتركيا هي اللي لغت. okay، يعني هسه وين راح تسوي المطبخ؟ فان شاء الله نقول دائما ان شاء الله احنا يترقبوا بيتنا الجديد بالعراق ان شاء الله. بيتنا الجديد، المطبخ كبير، وين راح تسوي لي؟ بالعراق طبعا. يعني كبير ولا صغير؟ طبعا ان شاء الله نقول كبير، قول ان شاء اذا الله. ما صار كبير. بعد هذا امر رب العالمين، ما نقول احنا غير شيء. نذبح احنا والمتابعين. ترى تشوفون البيت يعني جديات، ترى كلش مهوس وما بيه ترتيبات حلوه، ومثل ما احنا جينا بالبداية وهاي احنا راجعين للعراق، فاي طبعاً شيء ما أقدر أسوي. والله اي شيء ما اقدر نشتري للبيت، تدرون ما ندق الله في هاي الصورة. خلينا نشتري. نطلع برا. راح نرجع للعراق. وين نوديها؟ نرجع للعراق حتى هناك نأثث لكم بيت حلو. طبعاً. حطوا ويانا قاعدين الاشياء. اكيد طبعا، انتوا اهل الدار واحنا الخطار. خلينا نروح هسه السؤال رقم 3. شنو ديانتكم؟ وبس. مهند بن يصلي شنو راح؟ شنو يعني؟ طبعا ننزل لكم فيديوهات رندات. قال من اصلي ولابسه حجابي ولابسه چادري، شنو وضعي؟ شنو وضع يعني برايكم اللي يلبس ويصلي وهاي شنو يعني ديانته؟ المحجب شنو معناها؟ احنا مسلمين، والحمد لله على نعمة الاسلام، واللهم اربط يد المسلمين يد بيد حتى الممات. مين؟ انا كلش احب ديني واحب ديانتي، الحمد لله، اشكر واحترم كل الديانات. الف الحمد لله انه احنا انخلقنا مسلمين. وكلش فخورين، لغة القرآن هي اللغة العربية، واحنا عرب واحنا مسلمين. تعليق رقم 5: شلون تقول اعرفها بالجامعة والصور تقول اعرفها من الصغر؟ من الصغر قرايب اعتقد. اقول لك الصور اللي هو نشرها مهند بالانستغرام اللي هي هاي، okay، هاي مهند سواها بالفوتوشوب. هاي الصور انا ورفيل، اكو صوره بين من ضمن الفوتوشوب، اصلا لاعب خذ اختي كلها. هاي الصور هي كانت الضحك، وبنفس الوقت كنت اتمنى انه اعرفها من وانا صغير يعني صراحة. اي يا عمي، احنا التقينا بالجامعة، وين لا صغر احنا ولا لا اعرفها ولا تعرفني. مهند، انت مو قرايبي. ولا انت قرايبي، خوش. يلا. okay، وانا افتخر. انه انت حبيبتي بس. Let's go. تعليق هذا تقول حساس شوية صراحه، بس لازم نحكي. رفل مبينة حامل، ان شاء الله تطلع اخت الايهم. امين يا رب العالمين. انا مو حامل، حامل بس تقولون انه انا سمنانه، اقول لك ايه، هذا غير يذبحني اذا صرت حامل. تحكوا انتوا بس مستوعبين انه اجيب اخت ليهم؟ والله ياكلني، والله يدمرني، يشنخني. انا رفل بعدنا يعني شلون تقولون بعدنا مرحلة التكوين. يعني صراحة لحد ما مستعدين نسوي تكوين الطفل النفس. الثاني، ونفس الوقت عندنا طفل صغيروني وحدنا، يعني كلش الموضوع. اتمنى يعني اصلا اجيب اخت، اتمنى والله اتمنى يعني امنيتي، وبعدها الباقي على الله. إن شاء الله. خليها على الله ورب العالمين ان شاء الله موجود. الكافر رب العالمين هو يصير. والكافر الله رب العالمين، بس انا على العموم انا مو حامل، انا مجرد يعني سمنانه. التعليق رقم 8 و7 ما اعرف. 7. شو وقت ترجعون للعراق؟ اتمنى اليوم قبل باكر. والله العظيم والله. بس مثل ما قلنا لكم هسه عندنا كم شغله لازم نخلصهن. بس هي هاي الاشهر الجاية ان شاء الله. يعني قبل لا يجي الشتاء. ان شاء الله. ما نعرف بيا مكان هم نروح، لحد الان ما متفقين صراحة يعني، والكل حتى اهلنا يسالونا انتم وين راح تروحون؟ يقولون ما نعرف. خلينا نروح للتعليق رقم 8. فيديو من الفيديوهات انا كنت يعني هو اصلا حاليا احنا محرم، شهر محرم، ففيديو من الفيديوهات وحده كاتبه ليش لابسه اسود وابيض، لازم تلبسين اسود حبيبتي. Okay طبعا ما راح خصك مهند، انا راح اجاوب على هذا السؤال. راح لانه يخصك. Okay راح اما كنت البس اسود، خلينا نقول ان شاء الله. صراحة انا ومهند مقتنعين، والحزن ابد مو بالسواد والله العظيم. احنا تشوفون على نيتنا انه دائما نصلي واشياء نسويها بدون حتى انتم ما تعرفوها، بس لكن التوزيع والثواب احنا لازم نسويه على مود انه انتم هم تقلدونا. انما السواد والحزن هذا مرجوع لي، يعني كنت ما البس اسود، بس هاي السنة قررت انه السنة ان شاء الله بمحرم العشرة الاولى انا راح التزم البس اسود، بس بعد العشرة بعد ما البس اسود. بس نذرت نذر اذا رب العالمين طانيه انا ان شاء الله لل40 انا اظل لابسه اسود ان شاء الله ان شاء الله. والله العظيم. يعني هذا شوية اعذروني، بس لانه بالبداية يعني شفت شلون مثل الطفلة بالبداية شوية شوية وبعدين بعدين تتعلم شوية شوية. مثل ما قلت لكم يعني الحزن بالقلب مو باللبس. والله ما عندي ملابس سود والله، يعني اروح ذاك يوم ايش قد دورتي ولا لقيتي؟ فريت انا عرفتك ترى ما اقدر ودورت والله العظيم ما لقيت. ملابس ما طالعه، بس لكن ملابس بيت وهاي ماكو، وملابس الطالعه تكون اغلبيتها مال كبار، يعني مال نساء كبار مو مال بنات يعني صغار. ان شاء الله على السنين الجاية اضبط اموري بالعراق. Okay يلا ايهومي راح نسوي له طباخ طباخ. يا طباخ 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 ونختم. طباخ طباخ طباخ، هاي بتعجن، هاي بتخبز، هاي بتاكل، هاي تسوي له غدا. كانت امي تسوي زين. يلا قولوا هاو هاو هاو. يستعمل الكاميرا. خلينا نروح نختم وياكم ونروح نتغدى، ما متغدين لحد الان. ان شاء الله يا ربي تكونون بالف خير، ويا ربي نهاركم او يومكم كله سعيد. يا رب نكون جاوبنا على اسئلتكم اللي انتم دائما تسالونا اياها او تعليقاتكم. عندكم اسئلة بعد تبدون تسالوها انه وتعرفوها، كتبوا لنا تعليقاتكم بهذا الفيديو، وان شاء الله راح نسوي لكم part 2 لهذا الفيديو. Bye bye.